يا رمضان، والله اشتقنا وفرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب. سلام، وش راكم؟ نتمنى la vidéo تاع اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. لا يحلو الكلام الا بالصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات جيتكم بروتين ليلة الشك. هنايا البنات راني كان جاب لي الزوج كمية من الطماطم، كان جاب لي 4 كيلو. هنا كان جابها له صاحبه، بصح كي راح البسكره جابها لنا البنات. هنا شراها 10,000 للكيلو. كان جابها لي، غسلتها مليح مليح نحي ونقيتها، ومن بعد راني حطيتها في برمة ورايحه نحطها فوق النار طيب لي بدون اضافات، ما نزيد لها حتى حاجة. هنا البنات نكملها حبيت خليتهم هكذا، كون نحب ندير حميس، كون نحب ندير اي حاجة، وحبيت لحتهم كيما راهم في ال congélateur. هنا نقصت للغاز وخليتهم حتى يطلقوا الماء تاعها. شوفوا البنات، بعد ما طلقت لي الماء نجي نحي ذيك الرغوه كامل ونخليها على نار قليله. بعد ما طابت وبردت لي راني نميكسي فيها بال mixeur ونجي نصفيها كيما راكم تشوفوا، نحي هذوك القشور تاع الطماطم. شوفوا البنات، انا ما نزيد لها حتى اضافات. نهار نعود رايحة نستعملها نجبدها ونزيد لها كيما نحب انا. العود تاعها نديرها في البيتزا، نولي نزيد لها شوية ثوم، نزيد لها زعتره، نزيد لها الملح والفلفل الاسود. اذا كنت حنديرها للشوربه نزيدها هكذاك. المهم نخدمها بهذه الطريقة ونخبيها. انا مانيش مالفه نخبي طماطم، mais كي جاب لي كمية كبيرة قلت كيما نقولوا حنا نخدمها ونخبيها في المجمد. كانوا عندي البنات هنايا هذو les porte-manger راهم يتباعوا برا. انا هنا كنت شريت فيهم هذيك عجينه السكر اللي تتباع، يسمى قعدت لي وقعدوا لي واللي درت فيهم، ودرت في هذيك la boîte تاع la glace. وهذا ال porte-manger خليته من تحت نستعملو هذه الايامات. وهاني كيف احتفظت بها. والمجمد تاعي كنت درت الدجاج، اللحم، مهم ستفت كل حاجة. العشاء واش درت؟ حاجة خفيفة، درت la purée، حطيتها، قشرت البطاطا، درت الثوم، فلفل اسود، خليتها طيب. بعد ما طابت لي رحيتها، زدت لها فرماج وقليت مرقاز. وكما راكم تشوفوا نعمه وفضل من عند ربي، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. من بعد هنا البنات وش جيت كنت جبت هنايا الماعن اللي حنستعملهم ان شاء الله الغدوه رمضان. البنات ان شاء الله نصوموه بالصحة ولهنا ان شاء الله يا ربي. هنايا راني بديت نغسل في المغارف تاوعي، وهذو المشتريات تاوعي كامل كنت صورتهم معاكم. كما راكم تشوفوا انا هنا طباسه تاوعي كانوا فيهم هذوك الكاغط، لازم نغسلهم ونحيهم باكي نحط فيهم les assiettes تاوعي، رايحة نحط فيهم ونلقاهم نظيف. وهنا البنات ما تنساوش نية الصيام، لازم كيما نقولوا حنا تنويو نية الصيام. هذه النية اللي تقوليها راح تدير لك شهر complet. اذا رحتي سفر ولا كيما البنات تجيهم اي حاجة، والله عاودي قوليها مرة أخرى، وفكروا وليداتكم وعلموا وليداتكم وفكروا أزواجكم ثاني بها. اللهم إني نويت صيام رمضان كاملا لوجهك الكريم إيمانا واحتسابا، اللهم تقبله مني واغفر لي فيه وبارك لي فيه وزدني علما. قولوا البنات امين. هذا دعاء نية الصيام، رايح ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم اجمعين ان شاء الله. هنا مازلت معاكم راني نغسل فيهم ونقي فيهم هنا بالموس كيما راكم تشوفوا، ننظفهم باه غدوه ان شاء الله يا ربي لكنا من الحيين. نلقى كل حاجة ساجيه وواجيه. كيما راكم تشوفوا فيا هنا راني نشلل فيهم، حطيتهم فوق شيفون نظيفة انا مدايرتها للماعن، نقطرهم مده 20 دقيقة والله، ومن بعد نجيب chiffon microfibre ورايحه نمسحهم ونبرقهم ونرجعهم لبلايصهم. هنا البنات هذه اخر تحضيرات، يعني تحضيرات في ليلة الشك. بعد ما قالوا هنا باللي راه رمضان انا كنت غسلت هذو الماعن كملتهم كيما راكم تشوفوا هنايا، كنت كملتهم ونظفتهم ومسحتهم، رجع كل حاجة لبلاصتها. انا هنا في الكوزينة كنت حاطه la table تاعي تاع النيلو، من بعد انا عطيتها لبنت خالتي، هي ما عندهاش، قلت لها كي ديها. وهنايا جبت تاع الصالون ودرتها انا هنا من الاول تاع الصالون تاعي، شريتها للكوزينه كيما راكم تشوفوا، درت طواسيري هذا جديد وجات تهبل في الكوزينة. من بعد هنايا جبت الفرماج اللي كنت شريته معاكم، واش كان عندي نابولي، وعندي ثاني البنات جودا، وعندي هنا كان الزوج جاب لي ثاني موندور، وعندي كمية من الشيدار. كنت خلطتهم كيما راهم ورابيتهم بلا râpe، ونخلطهم مليح مليح ونديرهم نص، لعت لي كمية بزاف ندير نص في المجمد والباقي نخليه من تحت، كل مرة نجبد بالحاجة. انا هنا راني نرحي فيه، اكيد ان شاء الله رايحة نرجع ليكم. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم. بعد ما خلطت كامل الانواع تاع الاجبان تاوعي، والاجبان اللي نستعملهم هذو هما يجيو في الذوق روعه روعه. والله البيتزا ولا les soufflés ولا اي معجنات راح تعتمدي هذو الاجبان راح تجيك روعه روعه كيما تاع المحلات. انا هنا كنت حطيت كمية في porte-manger نخليها من تحت، والكميه الاخرى حطيتها في زوج sachets congélation، نحتفظ بهم زوج sachets في المجمد. اما تاع ال porte-manger نخليهم من تحت ونخليهم. وهنا ثاني كنت واش وجدت، جبت الدقله اللي كنت خبيتها معكم من ال congélateur، يعني قعدت لي هي. جبت ثاني الحوايج اللي نحتاجهم للشربه، ال deuxième plat تاعي انا هنا راح ندير زيتون، كنت ثاني شمخته مرة يتنحالي الملوحه، ومن بعد فرغت هذاك الماء وخبيته في الثلاجة، غدوه ان شاء الله طول ننصبو ونوجدو. كنت جبت الحوايج تاوعي كامل، وهاي ليكم الكوزينة بعد ما مسحتها وكملت كامل وغسلت الماعن، والشيفون تاعي كنت رقتها في الجافي وليزيز كيما راكم تشوفوا، ال cuisinière كنت نظفتها. وهذه هي اخر التحضيرات، وهنايا لحقت الختام la vidéo. ما عليا غير نقولكم مع السلامة حبيباتي.